السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. النهاردة ان شاء الله اليوم 155 في عمر الفراخ بتاعتنا يا جماعة، الفراخ البلدي والفراخ البياض. عاوزة اقول لكم بقى ايه، ان انا صحيت من النوم النهاردة على خبر فرحني، الحمد لله يا رب. التليفون بتاعي الحمد لله اتصلح وراجع بالسلامة، وهنرجع تاني بقى ايه، نعمل الروتينات بتاعتنا كل يوم، نصور فيديوهات معاكم كل يوم. اللهم صل على سيدنا محمد. كنت عايزة اقول لكم بقى ايه، انا دلوقتي بصور من تليفوني، فحاسه ان انا الحمد لله يا رب، حاسه ان الروح رجعت لي كده. كان في حاجه تايهه مني، التليفون طبعا عليه حاجات كتيره، ويعني اكتر من قناه ليا، ومشتركه في قنوات وحاجات كتيره خالص، وكان الموضوع بالنسبه لي فارق معايا خالص. فعملت لهم كذا حاجه. طبعا امبارح لما جمعت البيض بتاعهم كنت مستخدماه يعني في البيت وكده للاولاد الاطفال عندي، سلقه منه ومنه حاجات من دي، فتلاقيني جايبه لهم البيض. انا كنت جايباه فضلات الاكل بس نسيت اكسرهم. البيض يا جماعه في ناس كتير بتقولك ما تدوقوهمش طعم البيض عشان ما ياكلوهوش. انا عاوزه اقول لكم انا بستخدم معاهم الطريقه دي من زمان، بكسر لهم البيض يمدوهم بالكالسيوم، والحمد لله ما بياكلوش البيض ولا حاجه. وبجمع نفس كميه البيض اللي انا بجمعها. ان شاء الله بمناسبه رجوع التليفون ان شاء الله هنعمل لكم روتينات بيض زي ما انتوا عاوزين، وهنعمل حاجات كتيره مع بعض. النهارده بقى جايبه لكم حاجه كويسه خالص، فرقت معاهم الايام اللي فاتت ديت. خلت الفراخ كلها ايه، غير العلف البياض طبعا، خلت الفراخ كلها تبيض كده مع بعضها. من تاني الفراخ اللي كانت لسه مبشرتش خالص الحمد لله بشرت معايا، والفراخ اللي كانت واحده كانت بتبيض والتانية كانت لسه، فالحمد لله ظبطت كلك وجمعت منهم البيض على قد عددهم بالظبط، يعني مفيش بيض بينقص، مفيش فراخ ما بتبيضش. ايه بقى هي الحاجه اللي انا عملتها لهم الايام اللي فاتت اللي انا كنت مواظبه عليها كل يوم الحمد لله؟ بصوا يا جماعه الخضار ده، بصوا جايبه لهم فجل اهوت، وجايبه لهم شويه برسيم صغيرين كده، البرسيم الصغير ده. في حاجه كمان جايباها لهم اللي هي الردله ديت اهي دي يا جماعه. الحاجات دي بتفرق خالص مع الفراخ ماشي، وبتخلي الفرخه معاكي كده ايه تبيض. يعني شوفوا الكميه ديت على عدد الفراخ كويسه خلاص، كل يوم بجيب لهم قدها كل يوم، هتخلي الفراخ معاكي تكر بيض ومش هتبطل بيض خالص. ان شاء الله طول ما انتي مورياهم الحاجه الخضراء الفراخ هتنضج بيض معاكي. ان شاء الله بقى ايه نقطع لهم البرسيم ده ونوريكم كده ايه وهنا. طبعا خرجت لهم البرسيم بالشكل اللي انتوا شايفينه دوت، قطع صغيره خالص كده يا جماعه على ظهر البتاعه دي كده ماشي، وحطيت لهم منه هنا. بصوا بينقروا فيه ازاي، يعني لو حذفت لهم شويه برسيم دول هيبقوا طايرين كلكم ماشيين. بينقروا فيه بسم الله ما شاء الله عليه. عاوزه اقول لكم البرسيم ريحه الجرجير والفجل بيفرق جدا معاهم، الريحه بتاعته اصلا ريحه نفاذه كده، وبيحمل معاهم البيض وبيخلي الفراخ زي ما انت شايفه كده بالشكل الجميل ده. ما تقطعش معاكي بيض خالص، والحاجه تمر عليهم كده. اي اكل بقى بتحطوا لهم بيمر عليهم، لان انت بتدوقهم الاكل لما كنت عامله لهم الخلطه بتاعه التسمين، العلف البيض على علف التسمين على على الكلام ده كله، كنت بقى ايه بحط لها طبعا نسبه ميه بسيطه كده ايه، يعني نسبة مية بسيطة عشان يعني متبقاش ناشفة جدا عليهم ويبعتروها. كنت بحط لهم عليها البرسيم واقلبه ومخلصينه، وما شاء الله بيفرق معاهم خالص الحاجات دي. بصوا بقى بياكلوا فرحانين بالاكل ازاي. لهم بقى شوية برسيم ده كده ماشي. انما حطيت لهم من كميه بتطلع تلاقيهم مخلصين. طبعا قشر البرتقال، قشر السفندي، قشر تفاح، قشر اناناس، اي فاكهه عندي بقطعها لهم صغير. بس انا كنت جايبه لهم امبارح مقطع كبير كده ما قطعتهاش اصلا، ما كلوش. لما قطعوها بقى صغير ما بيبقاش فيه اثر خالص وبياكلوه كله. تيجي تلاقيهم كل اللي انت حطاه لهم طالما انت مقطعه لهم صغير، وبيبقوا مبسوطين بقى. يا رب الفيديو بتاع النهارده يكون عجبكم، ما تنسونيش في اللايك والشير وتشتركوا في القناه. السلام عليكم ورحمه الله.